السلام عليكم أصدقائي، اليوم رح نشرح كل شيء عن التلميذ. لا تنسوا الاشتراك وال like بالقناة. لنبدأ بالبداية أصدقائي، في كتير ناس ما بتعرف كل تطويرة شو بتفيد وكذا. أصدقائي التلميذ هو level 8 max، يعني لما تطوره وتشتريه ب500 جوهرة فينك تسرع العامل ساعة. لما تطوره التطويرة الثانية 500 جوهرة فينك تسرع العامل ساعتين. كل تطويرة بعدين 750 بتزوده 3 ساعات، التطويرة الرابعة 4 ساعات، التطويرة الخامسة إلى آخره لحتى يوصل ل8 ساعات بالنهاية. مثلا أنا عندي برج رامية السهام عندي 12 ساعة و13 دقيقة. لنشوف إذا كلفت التلميذ قديش رح تصبح. ستصبح الترقية جاهزة خلال 4 ساعات، يعني 8 زائد 4 يساوي 12. تمام، وهيك بيكونوا نقصولي من ال12 8 ساعات وبيصفى عندي 4 ساعات. الفكرة وصلتكم؟ كل تطويرة بتزيد 1 ساعة، وهي باختصار. ورح نبلش تكليف التلميذ. كلفنا التلميذ غوالي مثل ما كنتم شايفين، مدته الوقت المتبقي 59 دقيقة، هو بيشتغل ساعة باليوم. تمام، وقت العمل 1 ساعة، سرعة العمل 8 ضرب 8، يعني بمعنى انه 1 ساعة كل تطويرة بتطورها بزيد عندك سرعة العمل، يعني بالاخير تضرب 1 ضرب 8 8 ساعات. هاي اصدقائي كل القصة. لا تنسوا الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.